السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جايب لكم فيديو جديد عن حل مشكلة WiFi Key Recover. طبعا بهذا الكاشف الرموز، رموز الحل، صارت عنده مشكلة انه ما تطلع لك نفس هذا الرمز، راح يطلع لك نفس هذا بالصورة. فهنا الحل ان شاء الله، عندك لازم هذا ال Root Explorer، تطلع لك هاي الواجهة، تروح على اخر شي تضغط على ملف system. هنا راح تطلع لك هاي الملفات، فانت تضغط على هذا، تضغط عليه وتدوس اللي ثلاث خيارات الفوق، تضغط على open with، تطلع لك هاي الخيارات، اضغط text edit، يعني راح نعدل على الملف. لا تعبث هنا بأي شيء أو تمسح أو تعدل، يعني خربص تصير. فتجي على هذا الخيار، هذا الخيار له علاقة بالبرنامج. قبل ما تكون هاي الكلمة عندك راح تكون هاي أول شي، فأنا مسحتها وكتبت هاي وسويت إعادة تشغيل للجهاز. فأنت سوي إعادة تشغيل، وإذا ما صارت أيضا تبقى ضاغط عليه تفتح. إذا ما صارت الطريقة فسوي هذا، امسحه قبل لا تكتب files، اكتب known بهذا الشكل. من تكتب بهذا الشكل known قبل لا تطفي الجهاز أو الشغلة راح ينسخ عندك ملف ثاني بهاي الكلمة اللي هو هذا. من راح ينسخ عندك راح ترجع على هذا مرة ثانية وتسوي files. فكذا يا أصدقائي وصلنا لنهاية الفيديو، لا تنسى اللايك والاشتراك. شكرا على حسن المشاهدة.